أصدقائي المشاهدين، أهلا وسهلا بيكم. معكم أحمد شفيق. بعد ما عرفنا أهمية النفس وحطينا لنفسنا هدف لازم إن احنا نوصل له، مين فاكر الهدف ده؟ مين؟ لو مش فاكر الهدف ده أو اللي اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت، أرجو إنك ترجع الأول تشوف الفيديو السابق وبعدين تكمل مشاهدة الحلقة دي. هدفنا إننا نوصل لنفس صحيح طويل منتظم. أول حاجة هنتكلم فيها النهاردة إن شاء الله هو النفس الصحيح. ايه هو النفس الصحيح وازاي اخد نفسي صح؟ هل كده ولا كده ولا من مناخيري ولا من بقي ولا ازاي انا تعبت اخد نفسي ازاي؟ ميكانيزم النفس عموما لا ارادي، يعني من غير ما تفكر تتنفس هتلاقي النفس بيدخل لوحده. مفيش حد بيفكر بيقول انا هاخد نفس دلوقتي، هطلع النفس دلوقتي، هاخد نفس دلوقتي، هطلع النفس دلوقتي. الكلام ده مش منطقي، مش صحيح. النفس لا ارادي، يعني من غير ما تحس هتلاقي انك بتاخد النفس اوتوماتيك زي دقات القلب بالظبط. يعني ما بتشغلش مخك عشان تتنفس، وبالتالي جسمك بياخد ابسط ميكانيزم للنفس وهو الايقاع البسيط، الايقاع البطيء. اللي هي النفس لا يتعدى ثانيتين 3 تخرجه تاني كأنك بتنهج. النفس ده اصلا غير كافي لاحتياج الجسم. نرجع نشتكي بعد كده من الصداع، نرجع نشتكي من اكتئاب، نرجع نشتكي من توتر وتشنجات وتنشنة وصداع نصفي وعدم انتظام نوم. ليه؟ لأن الجسم مش واخد كفايته من الغذاء اللي هو الأكسجين، وأكترهم المخ، يعني عدم التركيز وفقد الاتزان والدوخة. ما هو أنت ما بتديش مخك حقه، ما بتديش جسمك حقه من النفس. النفس لازم يكون بيشبع الجسم كله. تاخد نفس تغذي جسمك أكسجين. المخ أصلا بيتغذى على إيه؟ بيتغذى على الأكسجين وبيتغذى على الجلوكوز وبيتغذى على المية. ال3 حاجات دول لازم يكونوا متوفرين في جسمك بوفرة علشان يقدر انه يقوم بكافة العمليات الحيوية اللي المفروض يأديها. هنلاحظ ان الناس اللي اتكلمنا عليهم دول ما بياخدوش نفسهم بعمق الا في مواقف معينة، زي حالات الخوف، حالات القلق، حالات الاضطراب، بذل المجهود، الضحك، البكاء. الحاجات دي هي الانسان بيبدأ انه ياخد نفس فيها كتير غصب عنه مش بإرادته. مخه بيخليه ياخد نفس اكتر او يبذل مجهود اكتر في اخذ النفس، بيخلي ايقاع الشهيق والزفير اسرع علشان يوفي احتياجاته اللي الجسم عايزها. عمرك فكرت او سألت نفسك سؤال، دائرة النفس بتبدأ منين بالظبط؟ هل بتبدأ من الانف ولا بتبدأ من الفم ولا بتبدأ من الرئتين ولا بتبدأ منين بالظبط؟ الدايرة بتاعت التنفس بتبدأ فين وتنتهي فين؟ هل سألت نفسك السؤال ده قبل كده؟ تعالوا نشوف تجربة مع بعض هنثبت بيها التنفس منين، علشان احنا اتفقنا ان كلامنا كله مع بعض الفترة الجاية هيكون مبني على الإقناع وعلى العلم وعلى المنطق. فتعالوا نشوف مع بعض التجربة دي وبعدين نرجع نشوف التنفس بيبدأ منين. ربنا خلقنا بنتنفس بشكل تلقائي، يعني انت ما بتفكرش انك عايز تتنفس. علشان كده في ناس كتير ممكن ما تكونش عارفة ايه اللي بيحصل جوه جسمنا لما بنتنفس. في تجربة لقيتها في كتاب العلوم بتاع الابتدائي بتشرح لنا ايه اللي بيحصل بالظبط جوه الجسم. آلية التنفس. الادوات اللي محتاجينها ازازة بلاستيك، سدادة، بالونتين، انبوبة فيها فرعين، مقص، حتة مطاط، وشريط لاصق. الخطوات: هنحط بالونة في كل فرع من فروع الانبوبة ونلزقها بالشريط اللاصق. بعدين هنحطهم في الازازة البلاستيك. بعد ما نقطع قاعدة الازازة هنقفل فتحة الازازة بالسدادة بشرط ان طرف الانبوبة يكون بره الازازة. اخر حاجة هنقفل القاعدة المفتوحة دي بحتة المطاط اللي معانا. دلوقتي هعمل ايه؟ هشد حتة المطاط لتحت، بعدها اسيبها واشدها تاني واسيبها، واكرر الخطوة دي اكتر من مرة. المشاهدة: لما بشد حتة المطاط البالونتين بيتملوا هواء، ولما سيبنا حتة المطاط ترجع لمكانها، الهواء خرج من البالونتين. التفسير:
حتة المطاط دي بتمثل عضلة الحجاب الحاجز اللي في جسم الإنسان أسفل الرئتين. في عملية الشهيق عضلة الحجاب الحاجز بتتحرك لتحت فالهواء يدخل جوه الرئتين، وفي عملية الزفير عضلة الحجاب الحاجز بترجع مكانها فبيخرج الهواء من الرئتين. وهو ده بالظبط اللي بيحصل في جسمنا لما بنتنفس. وبالتالي أعتقد دلوقتي عرفنا السايكل أو اللوب أو الدورة بتاعة التنفس بتبدأ منين وبتنتهي فين. أيوة، بتبدأ من الحجاب الحاجز اللي هو مكانه هنا بالظبط تحت الرئتين. الحجاب الحاجز ده أول ما بينقبض يعني بينزل لتحت بيحصل إيه؟ بيجبر الهواء إنه يخش جوه الرئتين فيتملوا، وأول ما الحجاب الحاجز ده ينبسط بيخرج الهواء من الرئتين لبره. إذن العملية الأساسية بتكمن هنا. وبيساعد الحجاب الحاجز في شغله عضلات البطن والمعدة نفسها. حجم المعدة، عضلات البطن وحجم المعدة بيأثر على حركة الحجاب الحاجز. وبكده ممكن نستكشف ان مش بس احنا بناخد نفس غلط، لا ده احنا كمان ما بنقدرش نطلعه صح. يعني بنسيب الحجاب الحاجز يتصرف في دماغه ويشوف ايه الصح او ايه المناسب ويعمله. انا مش عايز اعمل ده الفترة الجاية، انا عايز انا اللي اتحكم في الحجاب الحاجز بحيث اقدر ان انا اتنفس صح. وبكده احنا جاوبنا على السؤال اللي بيقول احنا بنتنفس منين؟ من الانف ولا من الفم ولا من الصدر ولا من البطن ولا منين؟ التنفس الصحيح بيبدأ من البطن، بيبدأ من استخدام الحجاب الحاجز علشان يديك مساحة تمدد أكبر للرئتين ويديك قوة ضاغطة أكبر أثناء خروج الهواء فيحافظ على باور الصوت وانت بتطلع الهواء. التمرين بتاع الحلقات دي اللي لازم نهتم بيه ونتدرب عليه من النهاردة لحد ما اشوفكم المرة الجاية هو تمرين أخذ النفس صح. أولا هحط ايدي على بطني واحاول واضغط بايدي على بطني لجوه واحاول ازق بطني واحاول ازق ايدي ببطني واخد النفس بحيث انه يبقى في البطن ويزق ايدي، بحيث ان انا لو ضغطت على ايدي الهواء كله هيتفرغ. تاني بطني اتملت هواء، الهواء كله فضي. اقف في وضع تاني عشان نشوف. بطني دلوقتي فاضيه، محدش يتريق على كرش ارجوكم. دلوقتي البطن فاضيه خالص من الهواء وحاطط ايدي عليها. هاخد النفس من مناخيري بحيث انه ينزل جوه بطني مش في صدري، يعني ما اعملش كده. اول ما تعمل كده هتبقى غلطان على طول. اولا هسترخي خالص، ريلاكس ريلاكس ريلاكس. احط ايدي على بطني واخد النفس ببطء من مناخيري، احاول ازق ايدي. شايفين ايدي بقت فين؟ ولما اجي افضي خلاص ما بقاش فيه هواء. يبقى احنا لازم نتعود على النفس الصحيح. يبقى نفسنا الصحيح منين؟ من البطن. يبقى لازم اول تمرين هتمرن عليه ان اخد نفس باقصى ما يمكنني من عزم وقوة جوه البطن. عضلات رقبتي مرتاحة، عضلات كتفي مرتاحة، ومخزن في بطني اكبر كمية هواء، وبالتالي هقدر ان انا اقول ايات طويلة جدا. طبعا التمرين ده ما هو الا بداية، لسه ما اتكلمناش في الجزء العملي. احنا ده كله بنخاطب العقل وبنتخاطب بالعلم. احنا بنتنفس ازاي؟ لان موضوع ان الناس تتنفس في صدرها ده مسيطر عليهم كتير جدا، فان انا اكسر المفهوم ده مش هينفع الا بالطريقة دي. النفس بيتاخد من البطن، وقلنا دلوقتي ناخد نفس صح ازاي. تماريننا لسه ما خلصتش، دي لسه بداية. احنا النهارده اتكلمنا عن ازاي تتنفس صح وهو عن طريق البطن. استنونا في الحلقة الجاية عشان نشوف ازاي نتنفس بانتظام اثناء التلاوة علشان نظبط نفسنا اثناء التلاوة. لو في اي سؤال او استفسار تقدر تبعت لنا على وسائل التواصل الظاهرة امامك دلوقتي على الشاشة. وان شاء الله استنونا في الحلقه الجايه. لو عجبك الفيديو لايك شير كومنت سبسكرايب، ولو لسه ما شفتش الفيديوهات اللي فاتت ارجو انك ترجع تشوفها. قناتنا مليانه بالفيديوهات اللي تخص الصوت وتخص المقامات الصوتيه. تحياتي الى ان نلتقي، كان معكم احمد شفيق.